لاباس عليكم؟ J'espère que vous allez bien، j'espère اموركم كاملة تكون بخير وعلى خير، وهاد la vidéo تلقاكم وانتم في احسن الاحوال يا ربي. اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ اختي شحال وانا باغي ندير هكا une vidéo نهضروا، نجمعوا شويه. ايوا كنت باغا نصور une vidéo في انستغرام وقلت بلاتي بلاتي بلاتي، علاش لا ما نديرش une vidéo يوتيوب؟ انستغرام ما كيعطينيش، ما كنبردش فيه غدايدي، كيكون la vidéo خاصها تكون قصيره. فقلت stop stop stop، خاصك ديري une vidéo يوتيوب. Donc ان شاء الله هاد la vidéo ما غاديش تكون فحال les vidéos اللي موالفين، ماشي روتين، ماشي vlog، ماشي une vidéo فيها الحركه. هي غتكون une vidéo هكا ديال دردشة بيناتنا حنا البنات، نهضروا بحال الخواتات، بحال الصحابات، من القلب للقلب. داكشي علاش اختي سيري وجدي شي كويس اتاي ولا كويس القهوة وجالسي في شي قنيته، ولا خلي هاد la vidéo مطلوقه وسمعي هاد الهضره، حيت كنظن بزاف منكم غادي يلقاو راسهم في هاد la vidéo هذا. Donc اجي نتحتو شوية واجي نجمعو شويه. في بالي واحد الموضوع قلت علاش لا ما نهضرش عليه، وكنظن بزاف البنات غادي يلقاو راسهم فيه. بغيت نهضر معكم على واحد المرحلة جديدة دخلت ليها هاد العام، وبغيت نقول لكم شنو اللي كيتبدل في البنت ولا شنو تبدل فيا انا شخصيا. وهاد المرحلة هادي هي ملي كتوصلي للسن ديال 30 عام، كتقفلي العشرينات وكتبداي في مرحلة 30. شحال هادي كان كيبان ليا بلي هاد السن راك صافي شرفتي وراه شي حاجة كبيره، صافي une fois كتفوتي العشرينات صافي تدخلي الثلاثينات راه صافي وليتي مرا، وليتي شارفه. Par contre لا، عاد باش كتبدا الحياة وعاد باش كتكتشفي شنو هي الحياه. واول حاجة اللي وقعت ليا واللي حسيت بها والتغيير اللي وقع ليا اللي هو الوعي. وليت واعية لواحد الدرجه، وليت متصالحه مع راسي، وليت كنبغي راسي لواحد الدرجة ما كتوصورش. ولات عندي الانا، وليت انانيه، وليت انانيه. وهاد القضية حاجة مزيانه بزاف، حيت ملي كتولي تبغي راسك وكتولي تسبقي راسك وكتولي الاولوية عندك هي راسك، فهنا كنقول لك راه شي حاجة top. فاش كنت في العشرينات، غير من 25 عام ل 29 عام، كنت واحد الانسانة غير كنجري، غير كنتسابق مع راسي، غير جري جري، باغا نبان زوينه، باغا نبان مثاليه في عينين الناس. كنتاثر باي حاجه، اي واحد قال لي شي كلمة كنتاثر بها، اي واحد قال لي شي انتقاد كنتاثر. Par contre دابا لا، كتولي عندك واحد القناعة، واحد الحب لراسك ما يمكنش. كتولي تبغي راسك، كتولي تبغي الشكل ديالك. انا بعدا وليت كل نهار، وحق الله العظيم كل نهار كنوض مع المراية باش نعطي لراسي طاقة زوينه، وباش نعطي لراسي طاقة زوينة كنقول انا زوينه، انا زوينه، شاد العينين، شاد النيف، شاد الزين، شاد الابيض. ديما اختي قولي هضره زوينة لراسك. بعدا انا هادشي اللي وليت نتبعه، كل نهار كنشوف في المراية وكنوض ندير skin care ديالي ولا كنوض ندير اي حاجه، كتبان لي المراية كنقول شاد الزين، شاد الجمال، شاد الزين عطاني الله. علاش؟ كتولي عندك واحد القناعة باللي الزين ديالك، style ديالك، العيوب ديالك هما اللي كيميزوك، هما اللي كيقولوا باللي انت هي انت. بقيتش كنقارن راسي بفلانه ولا فرتلانه، ما بقيتش كنتاثر بهادشي ديال السوشيال ميديا. ولات عندي واحد القناعة باللي كل وحده وربي شنو مكتب ليها، كل وحده وكتعيش داكشي اللي مقسم ليها الله، وكل وحده وكيجي رزقها وفي الوقت المناسب. وشفتي مني كتكوني كتشوفي في المراية ولا كديري ميك اب ولا قلت لك كديري skin care ديالك ولا كتلبسي وكتقولي الله انا شحال زوينه، كتحسي بواحد الراحة النفسية. هذيك اصلا القناعه، ديك القناعة ملي كتولي عندك راه كتولي واحد الراحة النفسية عندك، قسما بالله ما كتشرى بالفلوس. شي ملي كتولي متصالحه مع ذاتك وكتبغي راسك، والله هذيك هي الراحة النفسية ديال بصح. كتولي عندك قناعة ما كتقارني راسك بحتى شي واحد، كتقتنعي باللي كل وحده ربي شنو مقسم ليها، كل وحده كتعيش داكشي اللي مقسم ليها. Donc انا علاش غنبقى نحمق راسي ونقارن راسي بفلانه وفرتلانه ونقول حكا ما حكا، علاش هادي عطاها ولا علاش هادي كيفاش دارت الفلوس؟ الله يسهل عليها. شفتي شي وحده احسن منك، يا ربي تسهل عليها وتزيدها وتعطيني داكشي اللي عندها، ولا تعطيني ما اكثر منها وما احسن منها. داكشي اللي عندك في هذيك اللحظة خاصك تحمدي الله عليه وتشكريه، حيت واحد اخر كيتمنى داكشي اللي عندك. donc ما تبقيش تشوفي الناس وما تبقيش تاثري بالناس. حب الذات وتصالحي مع ذاتك والوعي فهي حاجة مهمه. personnellement ما كانش عندي هادشي في العشرينات، كنت شخصيتي كانت ماشي ثابته، مرة كيف مرة هكا مرة هكا. donc مني كتخدمي على شخصيتك وكتقتنعي بشي حوايج، انا ما جيتش وليت بحال هكا، راه كنت كنتفرج في des podcasts، كنت كنسمع للناس، كنت كنسمع des coachs. vraiment مني كتخدمي على شخصيتك وكتخدمي على راسك، مني كتوصلي لهاد السن والله كيولي عندك واحد الوعي، راه كترتاحي، الشيء الداخل ديالك كيرتاح قسما بالله العظيم. تغيير اخر كيطرا هو ملي كتعلمي تقولي لا، وملي كتخدمي الغربال. شي ملي كتبداي تغربلي في بنادم وكتعلمي تقولي لا، هذيك حتى هي واحد الراحه، كتولي حاسه براسك راكي بحال بوحدك عايشه في هاد الدنيا. شحال هادي كانت كتجيني حشومه نقول لا، واخا انا راه ما حاملاش ندير ديك الحاجة، ولا ما باغاش نمشي لديك الحاجه، ولا ما باغاش نلبس هاد الحاجه، كتجيني حشومه نقول لا، واخا على حساب راحتي ولا على حساب نفسيتي ما كنقدرش نقول لا. ولات عندي سهلة ومريحه وما فيهاش احراج، وكنقول لا على اي حاجة ما مرتاحاش فيها، وراسي مرفوع ومرتاحه. الا ما قاداش نخرج كنقولها بكل ثقه، الا شي حاجة كنحس بها غتاخد ليا من طاقتي وغتاخد من راحتي كنسحب منها بسكات وبالهدوء. راه حتى فاش كتوصلي les trentaines داك l'entourage ديالك كيصغر بزاف. اي واحد كيعطيك الطاقة السلبية سوسيه، اي واحد كيقول لك شي كلمة خايبة سوسيه، اي واحد كيقلل منك ولا شي اي واحد حسيتي بيه شاف فيك غير شي شوفه انه ما حاملكش ولا كيغير منك سوسي. سوسي عليك البشر، ما عندك ما ديري اختي بالبشر. خدمي الغربال، تي اشنو عطيك هاد بنادم، اشنو عطيك هاد بنادم. شي تكوني جالسة بوحدك ومع راسك ووسط عائلتك وسد عليك باب دارك، راه هذيك هي الدنيا وما فيها. شي كاع بنادم اللي كتشوفيه كيتحاسب معاك، علاش ما قلتيش ليا، علاش ما درتيش ليا، ولا بنادم كتكوني غادا معاه tranquille مرتاحين حتى كيتقلب عليك ما كتعرفي حتى شي سبب. شي كاع داك بنادم اللي يخليك تسولي راسك اش درت ليه، اويلي مالو دار هكا، اويلي مالها فعلت هكا، واش انا درت شي حاجة. سوس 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 سوسي عليك البشر، ما عندك ما ديري بهاد الشيء. هادو كلهم هاد انواع كيعطيو الطاقة السلبية. donc ما تخافيش انك تبقاي دايرة بناس قلال، راه دوري بانسان بشخص واحد ولا جوج الاشخاص عندك في l'entourage ديالك كيبغيوك وكيحترموك وكيكبروا بيك وكيعطيوك قيمة وكتحسي بهم ما حاسدينك ما غيرين منك ما كينافقوك، احسن ليك ما تكوني دايرة بالاف ديال البشر. تفضلي انك تشوفي وحده ولا جوج الناس اللي كتجدي معاهم الطاقة ديالك، كتضحكوا كيعطوك طاقة ايجابية، احسن من هادوك الناس اللي كتجمعي معاهم وكترجعي وانتيا كئيبة وترجعي وانتيا معصبة وشو كيفاش شافت فيا شو كيفاش دارت فيا. مالك اختي مالك؟ بعد ما كيولي عندك واحد الوعي وواحد حب الذات كتولي كتخدمي الغربال، كتغربلي بنادم، ما كيبقاش يهمك بنادم، ما كيهمك حتى شي واحد، وكتعلمي تقولي لا لاي حاجة انت ما مرتاحاش فيها، اي حاجة ما باغاهاش لا لا لا. العشرينات كنتي ممكن انا كنهضر على راسي، كنت ممكن نعس بالماكياج، ما نشربش الماء، ما نغسلش وجهي، ما كانش كيكون عندي زعما شي gamme تبعاها ولا هذا باش نغسل وجهي. donc دابا لا، دابا الوعي كيطلع، هذاك الروتين ولا ال skin care ما كيبقاش روتين عادي، ما كيبقاش غير رفاهية ولا بريستيج، لا كيولي عندك روتين اساسي للبشره و le corps ديالك، حيت كتحسي بهم باللي راهم امانه عندك وخاصك تهلاي فيهم. حتى من الماكلة كتولي تفكري شنو كتدخلي لصحتك، كتولي تفضلي تاكلي ماكله نقية، كتنقصي السكر حيت كتفكري في الطاقة ديالك وفي الجسم ديالك، غادي نعاسك تشربي الماء، كتحسي باللي الذات ديالك كتستاهل الافضل. Personnellement ما بقيتش كنقدر نحيد les crèmes، ما بقيتش كنقدر ما نديرش une routine. ورابع حاجة. هي النظرة ديالي للمشاكل والمستقبل كيفاش ولات. من قبل كنت ديما كنفكر، انا راني باقا كنقرا وكنفكر واش غنخدم شي خدمة زوينه، واش غنشري هادي، واش غنشري الطوموبيل، واش غنشري الذهب، واش غنشري هادي. علاش قلت لكم راه في العشرينات كنكونوا عايشين في واحد السباق، خاصني ندير وخاصني ندير وخاصني نجري من هنا، خاصني نقرا، خاصني نشد ديبلوم، خاصني نخدم هاد الخدمه، خاصني ناخذ هاد le poste هذا. ومني كتخدمي كتولي تفكري لا خاصني نطلع من هاد le poste ونمشي ل poste اخر، خاصني نشري طوموبيل، عندي هاد الطوموبيل، خاصني نبدل الطوموبيل ما احسن منها. donc كتبقاي غير تجري، الواحد غير كيجري. دابا لا، العقلية كتبدل complètement. المواجهه ديال المشاكل ديالي تبدلات. كان ملي كيكونوا عندك مشاكل ولا كتكون شي امور معقدة كتبقاي تبكي، كتبقاي تسهري في الليل، كتبقاي تفكري شنو غيطرا، شنو غادي يوقع. دابا كتجيك بسيطة وكتمر مرور الكرام، حيت كيولي عندك واحد النضج وواحد الوعي ديال اللي مكتبها الله غادي، وحتى حاجة ما تستاهل تاخذ من الصحة ديالي ومن الراحة ديالي النفسيه. كتولي النظرة ديالك للمستقبل فيها واحد الطمانينه، ما فيهاش واحد الخوف، ما فيهاش واحد التبرزيط والتفكير بزاف، ولكن كاين واحد اليقين باللي ربي ديما كاتب لينا غير الحاجة الزوينة والحاجة اللي فيها الخير. حنا كنخدموا على الاحلام ديالنا بشويه، حيت اصلا كيقول لك خدم عبدي وانا عوينك. donc انت خدمي وديري ما بجهدك وديري مجهود، ولكن راه في الاخير ربي كيكتب لك داك الشيء اللي فيه الخير. donc ما كاينلاش وحده تبقى تفكر بزاف وتبقى تبكي وتسهر الليالي وشنو غيوقع وشنو. relax relax، ايمانك يكون قوي بالله واليقين ديالك بالله يكون قوي، وكوني متاكدة انك كترتاحي. شي مني كتخوي كلشي وكتخلي كلشي على الله، كوني متاكدة انك كترتاحي. لكل بنت كتشوفني دابا راها في les trentaines، راه les trentaines ملي كتوصل لسن الثلاثينات راه ماشي نهاية الشباب، وكيف كانوا كيحاولوا انهم يوصلوا لينا شحال هادي، بالعكس هو واحد البداية حقيقية لكل نضج وكل وعي وكل جمال وكل ثقه. كتكوني عارفه راسك شنو باغا وشنو ما باغاش، وهذا هو الاهم. ودابا قولوا لي نتوما البنات اللي واصلين الثلاثينات، شنو الحاجة اللي تبدلات فيكم وتبدلات في الشخصية ديالكم؟ شنو الاولويات اللي ولاو عندكم؟ والبنات اللي باقيين صغار، شنو النظرة ديالكم لهاد السوليه؟ الاراء ديالكم في les commentaires، راني كنقراهم ديما وكنفرح بهم. شكرا على التشجيعات ديالكم. ما تنساوش تتابعوني في انستغرام، غنخليه لكم هنايا، كن partager فيه اليوميات ديالي وكنكون قريبه لكم اكثر. وما تنساوش ديروا لي abonner و subscribe، وما تنساوش ت partager و la vidéo مع الناس اللي قراب ليكم وبغيتيهم يسمعوا هاد الهضرة ومحتاجين يسمعوا هاد الهضره. نشوفكم في فيديو جديده. تهلاو في راسكم، bisous bisous، وشكرا بزاف على التشجيعات ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. ولكن كاين واحد اليقين باللي ربي ديما كاتب لينا غير الحاجة الزوينة والحاجة اللي فيها الخير.